حبايب والزباين، واهلا وسهلا فيكم. واليوم احلى تشكيله خضار وفواكه سورية ولا اروع من هيك. صور على هالخيرات، شوف ما شاء الله البضاعة كلها fresh والاسعار على الكيف وعلى الخاطر. معلم قرب لي لهون، شوف الرمان السوري، الرمان اللفان، الحبة الجامبو، والبرتقال السوري الابصره، شيء ولا اروع من هيك. هون الغرام يا معلم، شوف شوف ما شاء الله على العنب الزيني، العنب البيتموني، والحبه بتقرش قرش. هون الدربل الاحمر fresh على الاخر معلم. هون هون الغرام، الكلمنتينا السورية الخضراء ال fresh، والبومل السوري الاخضر معلم. تفاحة جبل غير يا اخي، شوف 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 معلم، شوف البلور، شوف الصفاوه يا معلم. هون الغرام، قرب لهون. هون الزبدة معلم، الافوكاتو السوري شيء ولا اروع من هيك، والزيتون الاسود السوري معلم ال fresh يلي على الكيف للعطون ولا اروع من هيك. القرع السوري موجود معلم، والورق العنب الاردني موجود، الحرير. تشكيله خضار وفواكه سورية وين بتحصلها؟ دار الكرم. واهلا وسهلا بالجميع.